хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. ألتاني بيخسر التحدي قدام ماريسا وبيترك الخدمة عند كوليشوف. أكسانا بتنفصل عن فيودور وبتقرر تتركه مع أولغا المريضة. بس لايف لما ما قدر يكسب ود ماريسا صار يتآمر ضدها ليوقعها بالمشاكل. فاسيلي، نعم يا خانم. شفت ضوء بغرفة آيغول، رجعوا ما هيك؟ ايه، عرفت انه العرس تأجل بس لسه ما تحدد وقته. هاد خبر حلو. قلي، انت خبرتها انك شفتني هون؟ ايه، بس آيغول ما صدقتني. وديني لعندها. بس روحتك لهنيك خطرة، يمكن يشوفوكي. إذا ما بتساعدني بروح لحالي، عم تسمع؟ يا خانم، أنا رح أوصلك بس بدي منك تنتبهي. يلا تعي معي. يلا. آيغول، آيغول، انتي عايشة؟ زليخة، ما بتعرفي قد ايه مشتاقت لك. فعلا كل شيء قالوا لي إياه طلع صح. قولي خان حاول انه يقتلني بس ما قدر. اسمعيني، لا تخافي، عرسكم ما رح يصير وما رح تضطري تصيري مرت هاد الندل. انتي غلطانة. اسمعي شو رح أقلك. أنا رح أتزوج قولي خان ورح يقعد على العرش بشي يوم. آيغول، العرش مو لإله، وأنا هلأ حامل بابنه وهو وريث العرش الحقيقي. وقولي خان رح ينسجن بعد كل هالشي، صدقيني. أنا ماني مصدقتك. أنتي مو عايشة لأنك ميتة وما رح تقدري تثبتي أي شي. نحن كنا رفقات يا آيغول. طلعي لبرا. شو اللي غيرك هيك؟ نقلعي قبل ما بلش صرخ وانسى انه انت رفيقتي.
ايه يا خانم؟ لاقي أبلة ميد وقولي له يجي لهون بسرعة. حاضر. أبلميد بيك، يقول خانم طالبتك ضروري. تفضل فوت. طلبتيني يا خانم؟ ايه طلبتك، فوت. ساعدني يا أبلة ميد، ما عندي حدا ألجأ له. أنا هلأ صار عندي أعداء، ما بعرف شو ساوي. أنا خايفة يا أبلة ميد. عم تقولي أعداء؟ إلك أنتي؟ عندي، وخطيرين كتير. مين هدول؟ هي زليخة. تفضلي عادي يا خانم. هالشي مستحيل. زليخة ماتت من وقت طويل. هي عايشة، كانت بغرفتي. حضرتك متأكدة إنه ما عم تتخيلي؟ يعني بتعرفي هيك شغلات بتصير كتير أحيانا لا، لما أبلة الشخص. أنا ماني مجنونة، هي كانت بغرفتي وحتى أني حكيت معها. ما عم صدق. شو قالت لك؟ هي كانت عم تقول إنه قلي خان كان بده يقتلها بس ما قدر. ولما سمعت أني بحبه لقولي خان وبدي أتزوجه، تعرف شو قالت؟ إنه قولي خان ما رح يكون الوريث، ابنها رح يكون وريث العرش. هيك كانت عم بتقول، وقولي خان بدهم يسجنوه. أنا خايفة أبلة ميد، أنت لازم توقفها. رح تدمرني أنا وقولي خان، بترجاك. يلي بتوقعه إنه ما رح يصير هالشي. وين هلأ؟ ما بعرف، أنا قلعتها. قلعتيها؟ كيف فاتت على البيت؟ بظن دخلها على البيت فاسيلي. فاسيلي. И зила меня кручина, подколодная змея. Догорай, моя лучина, догорю с тобой и я. Догорай, моя. اقعد. انت عم تشرب؟ البيك بيعرف؟ لا ما بيعرف. أنا ما بشرب بالعادة، بس هلأ إجا على بالي، لهيك بترجاك ما تقول أي شي لبشكورة بيك. قلت اللي اجى على بالك؟ ومن شو مزعوج لحتى تتجرأ وتشرب؟ مشتاق لأولادي. مخنوق لحالي هون بلاهن. قلبي عم ينعصر. صح، لازم ينعصر. صاير شي معهم؟ لهلأ لا، بس بسهولة ممكن يصير. شو؟ ما نبهوك ما تتدخل؟ وصلتك رسالة بهالخصوص ولا لا؟ إيه، وأنا عملت كل شي مثل ما انطلب مني. وين زليخة؟ زليخة وين؟ أنا ما بعرف. معناتها اسمع،
بدك تعرف لي وين هي وتخبرني إلي، فهمت؟ ايه بس انا بدك ما تعرف. ما بيهمني شلون، المهم استعجل، لأنه أنت بتحبهم لأولادك. وخبي القنينة، هون مو روسيا لتعمل هيك. شو بدي اعمل هلا؟ شو هالمصيبة؟ كاتيوشا، سامحيني. بترجاكي ما عاد تجي لعندي لأني ما عاد قادر أتحمل أكتر من هيك. بترجاكي ما رح تتركيني بحالي. معقول يعني ما رح تسامحيني على الشيء اللي عملته فيكي أبداً؟ عم تحكي بمنامك، يلا فيق، بكفي فيق. شو بدك مني؟ قلي شو كنت عم تشوف بمنامك؟ مين هي كاتيوشا؟ مو هي مرتك؟ على شو لازم تسامحك؟ احكي أحسن ما تضل عم تتعذب هيك. ذنبي ما بينغفر، والسبب المشروب هو يلي ما خلاني أوعى. وشو عملت معه؟ أنا يلي موتت خنق. أنت؟ إيدي هدول خنقتها. كنت سامحيني. وأنت ليش هيك سويت؟ ما بعرف، ما بتذكر شي. هالحادثة صار لها زمان كتير، ولهلا ما عم اقدر اتذكر كيف صار معي هيك. بما أنك ما بتتذكر معناتها ممكن ما تكون أنت. أنا ما حدا غيري. كنا بهداك اليوم سوا. بتذكر بوقتها فقت الصبح واتطلعت ناحيتها، لقيت راسها تحت المخدة. كاتيا، أنا كنت بهداك الوقت أشرب كتير وما كنت أعتبره ذنب، وأحياناً كنت أرفع إيدي على كاتيا حبيبتي وهددتها بالقتل وأنا سكران. معقولة أنت ما كنت تحبها؟ شو عم تحكي؟ أكيد كنت حبها كتير، وهي كمان كانت تحبني رغم كل شي كنت أعمله فيها، حتى أنها ضلت عم تتحملني وتقبلت نهايتها المرعبة. تعرفي لهلأ بحلم إني عم دور عليها وما عم لاقيها. بعدين بفيق وبتذكرها تحت المخدة، كان وشها أزرق وهي ميتة. صورتها مانا عم تروح من بالي. البيك تبعك عنيد. هو حذر. عن جد؟ قل لي لشوف كيف التاجر ممكن يشتغل شغله وما يفكر بالمرابح مثلا. هو بيفكر بس ما بيشتغل شيء مو قانوني. وإذا هذا القانون كان مثل العظمة بالبلعوم، بسببه ضيعت أكثر من نص أرباحي. مستحيل يساوي شيء ضد القانون. أبداً؟ أبداً. إيه معقول، بس أي شخص ممكن يتفق معه الواحد إذا كنت بتعرف كيف تحكي صح. أنا لازم أعدل وضعي بسرعة، رح تجيني بضاعة منيحة. وشو بدي أحكي لك، شي رح يعجبك، بضاعة على كيفك. نسوان؟ ليش خفت وتلبكت؟ هالشغلة خطيرة كتير. بس بتربح. إذا بعتلك وحدة أو اتنين بترجع كل شي اندفع. شو رأيك بالموضوع؟ رح ساعدك لأنك شخص منيح. في طريقة تانية لحتى نقنعه باللي بدك إياه.
وشو هي؟ شايف يلي حاطة منديل أزرق؟ مثل ما قلت كمان بضاعة مهربة كمان مربطين. شو هاد؟ قديش في غراض هون؟ تفرج. شو يا أندال؟ محاصرين؟ لوين كنتوا اخذينه؟ بس هي مو لإلنا، نحن مظلومين والله. هلا صار بدك تألف قصص؟ اللي مين يلي عمل فيكن هيك؟ شيطان واحد بخوف، عنده قوة مو بشرية بالمرة. شو لوحده كان؟ ايه لوحده كان، هو كتير ضخم وعيونه كانوا عم يقدحوا نار. شو هي النوعية منيحة؟ هات لشوف. قديش بدك تحسب لي اياها؟ إيه لا ما بدي. على شو عم تدور الحلوة؟ عم اتفرج على البضاعة. ايه معقول صبية حلوة مثلك جاية بس لحتى تتفرج؟ مو لا يعجبني شي بالأول؟ حلوة وذكية كمان. يا الله، كيف ممكن يكون بشخص واحد كل هالصفات المتكاملة هي؟ عم امزح معك مو أكتر. محسوبك بيفهم بالجمال كتير منيح. يعني أنا مو على الفاضي عم تاجر بالذهب. إيه صحيح هي البضاعة حلوة كتير، بس الجمال الحقيقي مو هون، لأنه نحن منخبيه وما منفرجيه لكل العالم، منفرجيه للناس اللي بتقدر الجمال. تفضلي فوتي جوا، رح تلاقي الشيء اللي عم تدوري عليه. بس أنا مالي عم دور. رح تشوفي بضاعة مالك شايفة مثلها، عم تستنى الشخص اللي بيستاهلها لحتى يجي وياخدها. شو خايفة مني؟ فرجيني ياهن. تفضلي يا خانو، فوتي يا أهلا وسهلا. صدقيني ما رح تندمي أبداً. فعلاً ذوقك حلو يا خانم، نقيتي أحلى شي. أنا بشوف إنك تجربيه على إيدك. عن جد ظريف. وهذا ذهب؟ إيه أكيد ذهب. شوفي لي لمعته قديشها حلوة. إيه بتجنن. ها؟ يا سلام. في أحلى منه. طبعاً يا خانم، الحلوين بيطلع لهم يتدللوا. شوفي لي هالطوق هاد. شو هالجمال هاد؟ مالي مصدق الجمال اللي شايفه قدامي. على فكرة بيجي مع الضوء سوارة رح تلبقلك كتير. هوب. هوب. برافو عليك يا كوبات. وقعتي يا عصفورة، لا تحاولي تقاومي أبداً. كوبات الباب. وقفوا وين الحرامية؟ استني، وقفي، لا تهربي. حرامية، امسكوا الحرامية. حرامية، سرقتني الحرامية. وقفوا، امسكوها. شو صار لك؟ مالك شايفة؟ الحرامية، اتركوني، أنا مالي حرامية. عاش تتحركي يا حرامية. هو اللي كان بده يخطفني. تستاهل انه انت كذابة، انت بدك تسوي اجابات. اتركها. استنى شوي. لا فرق حرامية، ليك اللي بايدك. استنى شوي. شلون يعني ما شفتوها؟ وكيف ما بتعرفوا وينها؟ بحلف لك يا بيك إني ما شفتها للخانم. كيف يعني هيك؟ الخانم ضايعة وما حدا بيعرف شي عنها؟ على أساس كان بدها تروح على السوق، بس هالحكي من زمان وكان لازم تكون رجعت. وليش ما خبرتني إنها طلعت من البيت؟ ليك أليكسيفيتش، اسمع، ما بعرف كيف بدي أقول لك، بس كأنه هاي ماريسا على الأغلب هربت. شو عم تقول؟ أنا ما كان بدي إزعجك. انتوا ليش واقفين؟ ما بصدق،
لا، امشي معي. هالشي مستحيل. بس يا أليكسيفيتش أنت بتعرف إنه مهما طعميته للديب هي ما بتعملها. ليك أليكسيفيتش، من زمان كان لازم تفتح عينك. ماريسا بتحب ألتان لهيك بتكون هربت لعنده. شو قيمة كلمتها ووعودها؟ ما هي وحدة مو منيحة أبداً. تي بكفي، مستحيل إنها تعملها إلا إذا شو؟ ما هربت مع ألتان. يفيم، أنا خبرتها عن كاتيا ويلي عملته. أنت جنيت على الأكيد. ما بعرف كيف حكيت لها كل شي، بس أنت بتعرف إنه بتجيني كوابيس بالليل. ما بعرف شو سألتني وأنا جاوبتها كلمة ورا كلمة وحكيت لها كل شي. هلأ فهمت ليش هي طلبت تنام بغرفة نومك، لحتى تعرف كل أسرارك، مشان تمسكك من رقبتك ويمكن يصير الأسوأ. أنا غلطت، الحق علي، اعترفت قدامها وحكيت. هلأ أنت لازم تدعي إنه ما تستغلي اللي عرفته عنك. يا بيك، الشرطة برا وبدهم إياك تجي. بس لايف، أنا انتهيت. زليخة، زليخة، بعتذر، خربطت. أنا آسف. يسلموا. أها، هذا أنت؟ صباح الخير. هالصباح مو هيك شكله. وليش مانك مبسوط؟ ولا شي، بس عم دور على واحد. ومين هذا الواحد؟ يمكن أنا شايفه. لا، ما بظن. ليش ما بتظن؟ أنا قاعد هون طول النهار وعم بتفرج على الناس، ويمكن كون شفته. مرة مو رجال. أها. معناتها أنت مغرم. لا، ماني مغرم. عود، شو رأيك تخبرني عنك، لأنه هديك المرة ما لحقت أسألك. هلأ قل لي، ليش اجيت على تركيا؟ جيت مع صبية لهون. صبية عم تقول؟ مو هيك، مو مثل ما أنك مفكر. وقعت بمصيبة وأنا شفقت عليها. هي تركية. تركية؟ كانت حامل لما كانت عنا بروسيا، باعوها لبيت دعارة، يعني عملوها جارية. المهم مين رح يهتم بوحدة حامل؟ لهيك أنا شفقت عليها كتير. يعني عم تساعد وحدة مو منيحة؟ إيه، ليش هن مو بشر؟ يعني ما عندهم قلب مثلا؟ وبعدين بكفيها إنها جنت يا حرام وصارت تحكي حكي غريب. أنت شخص كتير منيح ساروكا، كنت حابب ضل عم أحكي معك بس لازم روح. طيب شو رأيك بويلك جزمتك؟ لا شكرا، المرة الجاية. ما بدي مصاري. شوفك بعدين. يا عيب الشوم، كيف هلأ بدي اطلع بعيون الناس بعد ما كمشوكي عم تسرقي؟ أنا ما سرقت شي. عن جد؟ والمجوهرات يلي كانوا عليك كيف لبستيهم؟ أنا عم قل لك هدول كانوا بدهم يخطفوني وأنا هربت. بعرفك منيح، لا تحاولي. إلا عين تكذب وهي عم تسرق. ليش هيك عم تحكي معي؟ طيب، ما أنت وألتان كنتوا طول الوقت مع بعض وتقضوا الليل سوا؟ علما أنت عطيتيني كلمة، بس وصلت معك إنك تخجليني بالمدينة كلها. تعي، أنا مو غلطانة. جد؟ كأنك ما فهمتي شي. ما الكل معتبرينك هون مرتي، وهلأ شو رح يقولوا عني؟ عند التاجر الروسي كوليشوف مرة حرامية؟ ها؟ لحسن حظك نحن هون، وإلا كنت تركتهم يجلدوكي من دون أي رحمة. على شو؟ إذا أنا ما عملت شي. خلص اسكتي، ما بيجيني منك غير المشاكل. وهلأ كمان عم تخسريني. تعرفي شو عملتي؟ عندك فكرة قديش دفعت لحتى خليت الشرطة يتركوكي تروحي بحالك؟ هون الشرطة قاسية، وخاصة مع هدول يلي بيسرقوا. ما سألتي حالك كيف طلعتي؟ يلا امشي.
قلت لي لحالها ورح اقدر اخذها بكل سهولة. ما توقعت انه اثنيناتكم ما تقدروا عليها بعد ما دبرت كل شيء مع البيك. على اساس بريئة، مزبوط؟ انت شو كنت؟ حمل وديع؟ كان لازم تنبهني اكثر. شو قلت؟ كنت ظبطت الامور بغير طريقة. كنت مفكرك بتعرف بضاعتك منيح. عم تتمسخر يعني؟ بس انا بتوقع انك بايعها اكثر من مرة وعم تتقاسم مع المصاري، بس معي هيك ما بيمشي الحال. اسمعني، هاي البنت معلقة بنص بلعومي كنت بدي اخلص منها. نزل ايدك. كنت متأمل فيك بس على الفاضي. خود الخاتم، البيك رح يدفع لي أكتر. شبك ماما؟ أنا مبسوطة فيك. ليش شو عم أعمل؟ مين جاية بهالوقت؟ فوت تفضل. مرحبا. أهلا وسهلا. مرت الزعيم عنا بالبيت، أخي بيحبها وجانم فيها، بس هي يا ترى شو عم تعمل عنا؟ مرت زعيم الحراس؟ فيه دور؟ ايه مزبوط. انت وياه مو صحبة؟ ايه في بيننا حساب طويل. هالشي بخصك محمد، بس هون ما بدي مشاكل بنوب، فهمت شو عم قول؟ فهمت يا بيك. رايح الضيعة، بدك تبعت معي شي للزعيم؟ عم امزح حروق. يلا قاعديني عندك لو سمحتي. شو؟ أنا كتير سريعة ومتعلمة كل شي، بقدر أطبخ ونظف وبعمل كل شي بتقليلي عليه. ليش ما في عندك بيت لحتى تنظفيه؟ بعتذر، شو عم بحكي أنا؟ بهالحياة كل شي ممكن يصير. طبعاً فيك تعيشي هون، في عنا محل للكل. شكراً كتير لإلك. ما في عندك تياب؟ امبلا، هنن قدام الباب، هلأ بجيبهم. استني شوي. ابني. نعم ماما. روح لبرا جيب الأغراضة. يلا فوتي، رح ورجيكي غرفتك.
ما كان لازم فوتها على البيت. ماما لازم نساعدها مو هيك؟ شو مفكرني عمية مو شايفة شي؟ ايه أنا مو مخبي شي. انت شو متوقع؟ بالمناسبة هي متزوجة ولا مفكرة اجت خصوصي لعندك؟ ما بعرف يا ماما. هي طلعت من البيت لأنها تخانقت مع زوجها، يعني عادي بتصير. لوين بتروح بحالها إذا كان في واحد أجدب بيساعدها حتى ولو على حسابه؟ ايه كل شي بدي أعمله. رومان ماما في خناقات الناس ما بترجع من بعدها. لك يا مجنون ما شفت بطنها؟ ايه معلش، أنا رح ربي ابنها وكأني أبوه. هيك مفكر لأنك ما بتعرف شو رح يصير بكرة لما يكبر بطنها أكتر وتصير مثل البطة تميل من جهة لجهة وتعيط من الوجع. وموافق كمان. ما كان لازم فوتها على البيت، يا خوفي نوقع بشي مشكلة. هاتن من إيدك، أنا بوديهم وإنت كمل تقشير البطاطا. تفضل. أنا بعتذر على هي الزيارة المتأخرة رشيد باشا. وكيف هيك تجرأت تزور واحد موصوم بالعار؟ ما في داعي تزعل صديق وفي. أنا بعتبر إنه كل اللي صار معك هو سوء تفاهم، وواجبي إني أقدم الدعم بهالظروف الصعبة هي. أنا بتشكرك. هالشي بالنسبة لإلي كتير مهم. ما بعرف شو السبب اللي ممكن يخلي السلطان يغضب بهالطريقة. ما حدا بيحب الحقيقة يا عمر، حتى السلطان. هي الحقيقة، لهيك كان لازم ضل متذكر هالشي. هاد غلطي أنا. ليش معقول يا صديقي إنك تغلط؟ مزبوط، بس أنا ما كنت حذر منيح بفتح موضوع الوريث، وانت بتعرف هذا الموضوع حساس بالنسبة للسلطان. الوريث غولي خان مو منيح للبلد، بس شو العمل؟ بس في ناس كانوا عم بيقولوا في وريث جديد. ومين هو؟ باشكورت كان عم بيقول إنه في عند مصطفى ولد تاني مو شرعي. بس لكون صريح معك، أنا ما كتير مصدق باشكورت. يخبي ابنه التاني عنا نحن؟ على الأغلب هو بده الوريث يكون غولي خان. ادخل. الآن لحتى لساتك سهران؟ من وين بده يجيني النوم؟ ايه وشو مشان ماريسا؟ شو رح أعمل؟ أنا بكرة بأقرب فرصة رح أبعتها على روسيا، الأمر منتهي، ماني قدران شوفها. يعني أنت مانك خايف هذا الحكي معقول؟ مانك خايف من حقدها؟ هي ماريسا مرة حقودة لتقوم تحكي شي لشي حدا وساعتها طريق الرجعة رح يكون مسكر بالنسبة لنا. وشو بتقترح اني اعمل؟ ما تبعتها على روسيا، خليها هون ورجع اعطيها الامان وكأنك مانك شاكك فيها ابدا. وارجع خليها تنام بغرفتي؟ هيك بدك؟ انا بعرف انه هالموضوع مو سهل، بس لمصلحتنا. تفضل. اعذرني باشكورت بيك اني ازعجتك بهذا الوقت المتاخر، بس ما قدرت اجل هذا الشيء. الوضع ما بيتحمل، لازم احكي معك حديث جدي وسري كتير. موضوع غريب، شو معقول يكون هذا الحديث السري؟
يلي ممكن نحن نحكي فيه. تعرف ما في شي بيجمعنا. انت غلطان باشكورت بيك. وشو بيجمعنا؟ المستقبل عم يدق علينا الباب، ومهم كتير انه نلحق نفتحه. عم تحكي ألغاز كمان؟ بدي أعرف إذا أنت مستعد إنك تسمعني. إذا كان لكلامك قيمة فليش لحتى ما أسمعك؟ بتمنى يكون هيك. أنت بتعرف القصر عم ينتظر تغيرات كتير كبيرة. هلا في شي كتير مهم عم يحلو، إنه العرش لمين رح يكون. شو هالسؤال؟ لغولي خان طبعا. أنت متأكد؟ لأنه لازم يعرف الواحد بأي جهة في له مصلحة. شو قصدك؟ أنا بعرف إنه عند مصطفى بيك في ابن غير شرعي. أكيد رشيد باشا اللي قال لك. وشو يعني؟ يعني إذا طلع هذا الشخص مناسب أكيد العرش رح ينتقل له فوراً، وضروري نحن بوقت الصراع نكون جنبه لحتى بعدين نقدر نرتفع سوا. بس نحن ما بنعرف مين بيكون. أنت ما بتعرف؟ بس في مين جاب هاي المعلومة؟ يلي جابها هو أبلميد. هلأ عم يخدم عندي، بس رح يضل الكلب المخلص لغولي خان، لأنه عم يلف ويدور وما عم يحكي شي. إذا هالابن طلع فعلا موجود فأكيد هو هلأ ما رح يقدر يعرف أي شي أبدا، أو رح يختفي للأبد. لازم ما نسمح لهالشي إنه يصير. أنا رح أحكي مع أبلميد. مانو هون، طلع من الصبح ولسه ما رجع لهلأ، ما بعرف وين. معقول؟ أنا شفت ضوء بغرفته من الطريق. غرفته صايرة بآخر الممر مو هون، وشبابيكه على أرض البيت. معناها الضوء اللي شفته أنت هذا من غرفة بنتي أيقول. أنت مو واثق فيني مو هيك؟ مع الأسف، بس أنا شايف إنك رجل نبيل. أنا بعد إذنك رح لاقي أبلميد، وإذا لسه في ضوء بغرفة إيجول معناها هي لسه ما نامت. اسمح لي سلم عليها، ونحن صغار كنا كتير صحبة. طيب إذا هي جاي عبالي هالشي؟ طبعاً. هالشاب ماكر، بس في منطق بكل الكلام يلي قال لي إياه. أبلميد؟ عمر؟ أنت شو عم تعمل هون؟ كنت عم دور على أبلميد، لأنه لازم يعطيني شغلة من عند غولي خان. أنا كمان بدي أبلميد. سمعت الباب كان عم ينفتح وفكرته أجا لهون. صايرة كتير حلوة، صار لي زمان ما شفتك. وشو الفرق؟ يعني ما لقيت وقت لحتى تقدر تشوفني كل هالسنين؟ سامحيني يا إيجول، بس بتعرفي إنه الخدمة أخذت كل وقتي، ومن هلأ ورايح رح نصير نلتقي كتير بقصر السلطان. بس أبي قليل لحتى يعزموه على القصر. كل شي هون رح يتغير.
أنا بوعدك بهالشي. يعني ما بدك تروحي؟ أصيب لوين بدي روح؟ ما فيني اتركها أبدا، بلكي صار لها شي. طيب شو رأيك نتمشى شوي، ها؟ أنا شبك لزقتي هيك بهي المريضة؟ ليش مين بتكون؟ هي ما بتقربك. أصيب، أنت شخص منيح، لا تقول هيك كلام. معقول ما ساعدها وهي بحاجتي؟ تعرفي؟ أنا قريباً رح أصير سلطان. إيه كتير منيح. معلوم؟ تتزوجيني وبتصيري سلطانة، ووقتها ما رح أسمح لك تضلي مشغولة على طول. وبشو رح تسمح لي؟ رح أقلك مسموح تتنقلي بعرباية من ذهب وبتياب غالية، ورح يكون عندك 100 خادمة، لا 1000. عم أحكي عن جد، ما رح تحتاجي تحملي لا سطل ولا حطب. أنا متعودة. اسمعيني، أنا بوعدك عندي ما رح تحملي أي شيء يتعبك. طيب يا سلطان، مو الأحسن تروح تجيب لي مي؟ يلا بسرعة. يلا روح. استني شوي. ألتان خلق بروسيا ومعمد باسم ديمتري، ابن متبنى لعائلة الفلاح أجييف. الأم الحقيقية النبيلة فيرا كومسيكوف بدون أب. أخذوه ضموه لصفوف الجيش الانكشاري. آصف باشا كان دائما معروف بدقة السجلات. وأنا شو بيعني لي هذا الطفل المتبنى؟ طيب جلالتك فيك تشوف هاد؟ أها، مفاجأة آخر اليوم، هالميدالية من خزنتنا. فيرا ومصطفى، حب يتجاوز كل شيء، كأنه كتير دراما. هذا بيعني إنه مصطفى المحترم طلع عنده ولد غير شرعي بروسيا. وحسب سجلات آصف باشا هاد الولد أكبر من غولي خان بسنة واحدة، معناها الحق بالعرش لازم يكون له.